मैं अजीज़म मोहम्मद हुज़ैफ़ा सल्लल्लाहु को दावत देता हूँ कि वो आए और अरबी ज़बान में अपनी तकरीर पेश करें। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अल्लमल इंसान मा लम यअलम व रफ़अ शानल उलमाए अला मन दूनहुम फला यस्तवून वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम यरफ़इल्लाहुल लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम रईसल हफ़्लिल करीम व ज़ुयूफ़नल मुहतरमीन व इख़वतनल अहिब्बा मौज़ू हदीसिल यौम حول الموضوع أهمية العلم وفضله فالمرجو منكم الاستماع أيها الإخوة الحضور إن للعلم منزلة رفيعة ويكفي على ذلك دليلا أن من لا يحسنه مدعيه ويفرح به إذا نسب إليه ويكفي دليلا على ذنب الجهل أنه يتبرأ منه من هو فيه وقد جاء عن نبينا الأكرم صلى الله عليه وسلم الحث البليغ على طلب علم الدين فقال لأبي ذر فيما رواه ابن ماجه يا أبا ذر لأن تغدو فتتعلم بابا من العلم خير لك من أن تصلي 1000 ركعة أي من النوافل وورد عنه عليه الصلاة والسلام فيما رواه البيهقي في شعب الإيمان ما عبد الله بشيء أفضل من فقه في الدين وقال عليه الصلاة والسلام من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين الله الله إخوة الإيمان أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن علامة فلاح المرء وإرادة الله الخير لعبده أن يفقهه في الدين فهل من مشمر للخير فإما هذا علماء الأمة فشمروا وطلبوا العلم حتى بلغوا ما بلغوا ولذلك قال الإمام الشافعي رحمه الله إن الاشتغال بطلب العلم أفضل ما تنفق فيه نفائس الأوقات ولذلك لأن في طلب العلم حفظ النفس وحفظ الغير الاشتغال بطلب العلم إخوة الإيمان أفضل ما تنفق فيه الأوقات أفضل من نوافل العبادات البدنية لأن نفع العلم يعم صاحبه والناس فإن العابد الجاهل قد يقوم بعبادة فاسدة تكون وبالا عليه ولأن العلماء ورثة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وليس ذلك للمتعبدين غير العلماء فإن العابد الجاهل قد يقوم بعبادة فاسدة تكون وبالا عليه وليس ذلك للمتعبدين غير العلماء ولأن في بقاء العلم إحياء للشريعة وحفظا لكل معالم الملة ولأن في بقاء العلم حياة ولأن العلم في بقاء حياة أحياء للشريعة ولذلك في ذكر الحديث لفقير واحد على الشيطان من 1000 عابد فإن الشيطان قادر على أن ينزل للعابد الجاهل فيوقعه فيه ويذله وغيره به فأما العالم الذي هو حق العالم فيغلب الشيطان بعلمه فيحفظ إسلامه وإسلام غيره من الناس أيها الإخوات إن العلم من مقومات الحياة في المجتمع فلا يمكن أن تبنى حضارة دون أن يكون أحد أركانها العلم فبالعلم تتطور الأمم والمجتمعات وتنهض وتتقدم وإن الناظر في تاريخ الأمم قديمها وحديثها يلاحظ أن تحضرها ورقيها كان مرتبة بالعلم ارتباطا فبالعلم ارتباط وتطوير للصناعة والزراعة والصحة والطب والرياضيات والمخصصات التي يحتاج بها المجتمع ومن ثم فليعلم كل منا أن طلب العلم لا يقف عند العلوم الشرعية فحسب
بل إن المجتمعات تحتاج إلى كل علم نافع في جميع المجالات التي فيها مصلحة البشرية وتيسير أمور حياتها كالطب والهندسة والكيمياء والرياضيات وإلى آخر. فما هو رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر زيد بن ثابت بتعلم اللغة السريانية لما فيه مصلحة المسلمين. فقد ولى الرسول صلى الله عليه وسلم زيدا اعمال الترجمة ورد على رسائل اليهود. فعن زيد بن ثابت قال: امرني رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اتعلم له كلمات من كتاب يهود، فقال: اني والله ما امن يهود على كتاب. فعن زيد بن ثابت قال: امرني رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اتعلم له بكلمات يهود، فما مر بي نصف شهر حتى تعلمته له. قال: فلما تعلمته كتب إلى يهود كتبت إليهم، وإذا كتبوا إلي قرأوا كتابهم. رواه الترمذي. وحينما مدح الله تعالى داود وسليمان في القرآن بالعلم، فقال الله تعالى: لقد آتينا داود وسليمان في القرآن بالحكم. وقال: الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. فبهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ये थे अजीज़म हुज़ैफ़ा सल्लल्लाहु जो मदरसा आरफिया के तालिब इल्म थे। दुआ कीजिए, ईद बाद इंशाअल्लाह देवबंद भी जाएंगे। अरबी जहारुम की तालीम हासिल कर रहे हैं। अल्लाह ताला इनको कामयाबी अता करे।